الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هنا رانا داخلين واحد ال banlieue تاع باري، رومانفيل. هنا معديين شفنا هذا ال statue هذا ولا ال monument تاعهم هذا 1940 1990, 50e anniversaire des premiers appels à la résistance. La France encore toute sanglante veut vivre libre et indépendante. Jamais un grand peuple comme le nôtre ne sera un peuple d'esclaves. C'est dans le peuple que résident les grands espoirs de libération nationale et sociale. Maurice Thorez, Jacques Duclos. Appel du 10 juillet 1940, la guerre mondiale, à dire. Rien n'est encore, rien n'est encore perdu pour la France. Les mêmes moyens qui nous ont vaincus peuvent faire venir un jour la victoire. Quoi qu'il arrive, la flamme de la résistance française ne doit pas s'éteindre et ne s'éteindra pas. Charles de Gaulle. Appel radio diffusé du 18 juin 1940. عرفتوا لهنا راح تربحوا الالمان. هنا عرفتوا، ثم هنا عملتوا l'appel باش تجيبوا ال ville de رومانفيل. هذه 1984، هذه الخامة راهي الزنزرة تاع نطفوها. المهم هنا رايحين، هنا مونتري من تحت، وهنا رايحين رومانفيل، ال banlieue تاع باري، les portes de Lilas من هنا، les portes Bagnolet من لهيه، بونتان هنا، ال périphérique تاع باري لهنا. هنا في les quartiers كيما يقولوا l'Île-de-France. هذاك عاملين les symboles نهار عملوا la guerre mondiale. La guerre mondiale عملوا نداء باش يروحوا يحاربوا الالمان. هاي ال train دخل لهم لهنايا، دخلهم les champs لهنا، لهنا دخلهم الباري لهنا. يا اخي من بعد فرنسا عملوا الوقت هذاك عملوا حكومة فيشي في la ville de Vichy، وبعد وقعت la guerre. هما كيفاش ربحوا؟ هما عباك ب la résistance من شمال افريقيا، les troupes تاعهم من تما طلعوا، هما اتاكاو الالمان واحد من تونس والجزائر. شوف التاريخ تاعهم هما. هنا رايحين نطلوا على وحدة جاتنا العنابة خطرة موريسات. وين تسكن؟ هيك وين هيك la tour هذيك. ها هيك راني رايح بك غير بالواحد برك. ها تسكن تما، ها في واحد ال bâtiment دوك نشوفوها. لا arrêt de bus لا والو، قلت نجي كابي لهنا à peu près نشفيت عليها الدار تاعها، رحت لها خطره. وهانا ناس les quartiers تاعهم هنا، ها قاعدين يخدموا. تشوف طريق هنا مكسره منه لهناك، تشوف لهنا واش يعني يخدموا في الباطيمات. جاو عندنا مطلعوا bâtiment لهنا، espace vert هذا. هاي هنا espace كيما يقولوا حنا، منطقه خضراء ممنوع تبني. جاو عندنا déjà bâtiment لهنا، bâtiment لهيه. ها هنا راهي شوف respecté لهنا، parc سيمون فاي. هاك تشوف لهنا الباطيمات لهنا mais quatre étages pas plus. ها تشوف لهنا شو الدنيا كيفاه. هنا المواطنين يجيو يريحوا لهنا. تشوف هنايا bâtiment تلقاها رزقه في bâtiment. هيا هاك تشوف les couleurs يفهموا لها. ها normal. ها تشوف ثلاثة كراسة اللي بيشيح. شوف لهنا الباطيمات les couleurs. شوف ايه ستاد اللي تاع واحد تاع foot. C'est bon نمشيو منها برك مع انه قاعد تصب النو. La résistance française contre les nazis allemands. شوف حتى الكراسة وين يقعدوا الناس هنا. خدمة بونديف. نمشيو من هنا، يدور بيك هذا يقفل حتى تاع les poussettes تاع هنا. هاك تشوف التروطوار كيفاش خادمين، شوف بال caillasse. راك في خارج باري بارك. هذا ال banlieue تاع باري هذا. من هنا les portes de Lilas، les portes Bagnolet من تحت نمشيو tout droit من هنا نخرجوا على Saint-Denis، Stade de France. Relax خويا، هادي هاك شي حاجة barreaudage، تشوف جديد هذا، هاك تشوف ها séparation هادي. لهنا ممنوع، تحب غدوة تبيع فيلا تبني، ما تطلعش bâtiment كيما عندنا هنا. فيلا تبقى فيلا لهنا، ها هنا تلقى فيلا كيما طاحون كوكي بني لهم 50 étages. هذه طاحون كوكي، انا في طاحون كوكي لان ها كي تشابه لها ولا لا، والله غير تقول هي. انا في طاحون كوكي. ها bonjour monsieur، هذه هي طاحون كوكي. كاش bâtiment تشاو. يا خويا الخدمة تاعهم تشوف انا غلطة لك تشوف. بنية قديمة هذوما الديار تاعهم، جاو عندنا ريب فيلا طلع bâtiment، ما تصلحش، ما تركبش على بعضها. شوف بيت صغير، دار صغيرة، عندك jardin. هذه هاك تشوف هنا دخلة بالباب كيما هكا نظيفة. نروحو نطلو على موريسات جاتنا العنابة. ها نجيك انا، ها نجيك هاكا à pied، هاك تشوفي. ها عطاتني غير l'adresse à peu près، وعطاتني واحد ال repère هذاك الواحد l'opérateur هذاك. شوف كيف لهنا، ها وين يلعبوا دراري صغار. شوف jardin d'enfants هادي. قاعدين يخدموا في الطريق، حتى هما panaché مش قادرين، ما عباليش كيفاش يخدموها، يلقموها برك. هادي كون جات لتحت في فانسان ولا ça dépend، مش كيما كل بلدية عندها الواحد تاعها خدمتها، الناس اللي واقفين عليها كل واحد وكيفاه. انا عجبتني فانسان اخويا، فانسان غلطه لا مخدومة. هنا تشوف panaché le maire de Romainville. هنا je sais pas من جيت انت، مكسرة من هنا، يا تتعاود كاع يا يتنحاو كاع يا يقعدوا كاع. هاي فهم روحك. هاي هنا rue de la Convention، هادي ville de Romainville. شوف هنا عندهم nouveau système هذا piéton appui. هنا في حالة شوية la ville هادية. شوف شكون يخدم لهم الكوترون هذا، حتى هنا حتى هما عندهم الكوترون. شوف بابا تفلق ال piéton تفلق. شوف ça dépend وقتها خدموه هذا. لهنا واش تشوف لهنا الزماقرة en général ولادهم يحكيو en français الاغلبية، قليل تلقاه يحكي بالعربية. واش tu remarques هما les pères كيما يقول يخلقوا لهنا الزبدة مكسرة خلاها Romainville هادي. هاك تشوف انت عندك بن عطية لهنا يخدم لك. شوف شوف ها لهنا قلت لك هنا ولادهم الاغلبية يحكيو بلا باشينو. تعلم اللغة العربية تاعك، احكي عليك فرنسيس mais ملاحة تحكي بلغتك. لغة الله يوم القيامة العربية. لغة الله يوم القيامة. صبت النوع بالك والله شي مشكلة هذا. شوف les caniveaux تاعهم حجرة حجرة، les caniveaux. هنا رانا في الشمال. Prendre à droite sur boulevard Henri Barbus, D36 BIS. هنا راك في الشمال الشرقي تاع هامنا، هنا كيعملوا les projets. شوف شي يخدموا هما، شوف شفت هذه باك راح يريبوها الفيلا هذه. شوف كاين projet لهنا راح يخدموها لهنا. ترام هذا يحملوا ترام بعد Bobigny tram Val de Fontenay. هذا ال projet اللي يهبط nouveau projet هذا. طريق هذه شوف يخدموا، شوف بلاكا كلشي يحطوه هاك. شوف انت chantier interdit au public. شوف النوعية تاع الكارت حط باز صبوغه bien. شوف شو ال déchets تاعهم وين يهزوه في les sacs. حنا entrepreneur حنا ما عندوش عفسه كيما هادي، بلاكا ما عندوش يسرقوها له، كون يحطها يعني خاف يحط برك وخدم برك. هلا. Prendre à gauche sur rue Jean Jaurès. نمشيو من هنا toujours هادي طريقنا حنا. ها c'est bon. الطريق تاعهم شوف. انا حط لك كلش على بالك. شوف piétons traverser obligatoire. فكرونا في تاع النبه تاع بكري ديال كي مكة من ال barreautage هذا. هاي poubelle على هنا. شوف الديار تاعهم. يا خويا يا خويا تشوف الحالة كيفاها. ما كان لا poubelle لا والو، تشوف الدنيا. ها تاع النوار هنا les bus. هنا Continuez sur avenue du docteur David Rosenfeld. نعمل les travaux يعملهم. شوف ها هكذا يجي البيس كيما عندنا هنا، هكذا يجي البيس وهكذا يعدي. ما كانش الوقت ستة ربي يعدي وقت اللي يحب يروح وقت اللي يحب هو. من هنا rue de la République هذه عندنا الأخضر. حتى الماء يصب. شوف راك في Romainville هنا، Romainville. هنا شو اسمه كيوكيو ما كانش، كيوكيو كيوكيو ماروتي ما كانهمش، توحشناهم. وبيكانتو كانش، تويوتا راهي كيما يقولوا شيري ما كانهاش شيري. وينك يا شيري؟ جابوا لنا، قال لهم جابوا لهم شيري 260، هذاك يخرجوها من الكراج يبيعها 280، 200، 300، يعاودوا السوق تاعنا. شوف شيري، قالوا شيري dépannage هنا. انا خدمة تاعهم اخويا، كي تعود خدمة خدمة. شوف الكايا بيتون هذا بالكاياس، هذا شكل باطيمة. شوف هنا، شفت les couleurs هنا ساهلة خلاص. هنا جاو عندنا راهي باني حيط، واحد باني سور، واحد. شوف la façade كيفاش مخدومة. شوف غلطة، لا ما كان ال climatiseur، ما كاين والو. تشوف les blocs تاعهم نضاف، la boîte aux lettres. شوف شتا كيف la façade تاعها مخدومة. شوف لا اله الا الله محمد رسول الله. تمشي بلا خويا. ها Prendre à droite sur rue Gabriel Husson. شو الفوسية تاعهم اخويا. ها شوفها هذه تحركت الدار هذه سيرة. تحركت يا بابا، تحركت الهم. Avenue du docteur Dissenfeld، Gabriel Husson. هنا الأجواء الباردة في باريس. هنا هاك تشوف أخويا، عندنا اليوتيوبر تاعنا نهار كامل هم حاكمين بلاصة واحدة ويحكي وكدا وغربة ومنا. نهار كامل يعطوا في الفتشة تاعهم، وباري تقول باري هو اللي بناهز. كل واحد عامل بلاد في راسو، على بالك تحكي معاك كل واحد عامل فرنسا تاعو ولا أي بلاد اللي عايشها، ثم هو تهدر معاه تقول هو اللي بناها هذيك البلاد، صح ولا لا؟ هذه فرنسا تاع الناس كلها، أرض ربي هذه. تدخل لهنا يشوف في روحه هو قديم، وانت جيت تبيع في الدخان وحراك c'est quoi وانت كيفاش جات؟ كل واحد ومكتوب هو. هاي منا تسكن موريسات، هاي من هنا. شوف هنا la plupart تاعنا يحطوا لي يوتيوب نهار كامل، هو يجيب مرتو، هاو الفيديو فتشة تاعو ينعت في روحو، السوايع هو ينعت في روحو. ها انا جيت باش نقول السلام عليكم برك هكذا، وديما عندنا l'Algérie ديما، 1 2 3 viva l'Algérie. خو بلادك بلادك يا اخو، واحد ما يغرك. شوف الزبله لهنا، تعيش وين تعيش، ارضك ارض الله كامله صح، ولكن كل واحد بلاده خو. هناك شما فيها سوق لهناك، تشوف هم عندي طواهيه وين تلقاهم تاوعنا. هذا السوق الداخل Bon Marché هذا، شوف بينك فيها. شوف النسخ العرب لهنا وين هذوما، وين تلقاهم من صالة بالعقل. كراتين هنا، هنا quartier تاع les immigrés هنا باين، تشوف وسخ تاعهم partout. القوال normal تدخل القوال عادي، على بالك يقضي لك كعبه carotte، كعبه سناريه، كعبه بطاطا. شفتها انا الكراطين ومنه الدنيا مقلبه. شوف la fontaine de Romainville، Romainville اما هذا باين كان سوق هذا. ها يا خويا هاي باين السوق، نعرف لها انا الكراطين يقضي اخويا هيك. تشوف هاي nettoyé اخويا. السلام عليكم. كاين هنا سوق للصباح تاع من تاع العرب خلطه هم يخدموا. شوف اخويا ها راك تشوف nettoyage ولا ما ينظموش روحهم. ها قول او يخدم، شوف nettoyage. كم هم الزبله، يطيشوا الزبله partout، يترباوش حتى هنا في l'Europe ومسخين والله العظيم. ها باش يخدم، ها بال gants واحد، ها les bottes واحد، لبسه، هم يخدموا. ها شوف كيفاش دوكا نص ساعة ما تعرفهاش. ها شوف السوق تاع العرب وتاع les Africains، marché du centre. هذا non potable، هذا marché هذا. تشوف ها باين هنا درك ينيطوايوه، هاك تشوف ها يخدموا. شوف الماء من هنا يخرجوه يا ها من الداخل. ها هذا ال marché français بلوكاوه الماء في ال marché، ها من التياوات. هذا marché ها. شفت الماء من يجيبوا فيه؟ ها هاينا هنا ها. Bonjour. C'est le marché de dimanche ou quoi ici? Oui, dimanche. Je peux juste faire un petit tour là, une minute. On finit. Oui, je fais filmer, je fais une vidéo pour la ville de Romainville comme ça. Ah, هاك شفت les magasins تاعهم ها. المهم شاف كيفاش خدمة تاعهم اخايا. شوف لهنا. شفت كيفاش نظافة ها. تاع الحوت هذه. شوف يا جماعة ال marché français تعلموا تعلموا. شوف شوف الخدمة، شوف تاع الحوت هذه باينة ها. Les comptoirs وكلش ها. Poissonnerie ها. Les poubelles تاعهم nettoyage، ريحة ما تشمهاش هنا. شوف بال métallique هذا. شوف المسكوكات لهنا نعملهم لهنا نديطايوها Romainville اليوم. اليوم Romainville نديطايو لها باباها. راك تشوفها كله marché هذا ها. هذا دخل من لهيه le marché de Romainville هذا ها. والبرا يعملوا البرا، سوق البرا. شوف نيطوايو اخويا الماء واحد نظافة. Signal GPS perdu. يخدموا ما كاينش يستنى غدوة وعيط لي الشاف ومن بعد شوية نجي ونشرب قهوة، ما كانش لهنا، ما يلعبوش اخويا، ما كاينش اللعب لهنا ها. ال décombre تاعهم بسخك تشوف الكراطين وواحد الدنيا مقلبة لهنا. بابا بابا يا وين تروح غير les boues تلقاهم غير في ال banlieue لهنا. راه عملها في سان ميشيل كي مكة صوب ولا لقطة. النصارى يقضيو على قدهم لهنا، يقضيو بال quantités. هما بداو des bons prix لهنا، يبيعوا صح لهنا في les marchés تاعهم. شوف تروح للقبر هنا هاك تشوف يبيع في كاطو. شوف ها bâtiment لهنا تسكن هنا شايطوتها موريسا. شوف هنا ال gâteau pâtisserie يا خويا 24 اورو هادي. Bonjour. شوف لهنا لهنا ما تلقى حتى واحد اخويا، الدنيا منظمة، سخانة، كرواسون، هاي قهوة تحب تريح لهنا. Rue de la Résistance، نفوتها la rue de Alexandrie، Alexandrie تكون هنا موريسات. شوف poubelle هنا، شوف وسخ mais ام يطيشوا صح، mais ينيطوايو ما يخليوهاش كيما هكا غدوه ويجي بعد غدوه. شوف الواحد تاعهم نظيف ها. شوف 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 نظيف خلاص. كش الوضع تاعهم هنا كلش. هنا عندهم projet تاع الواحد تاع الزبله. شوف هنا تحت الارض هذا يطيشوا فيه هنا. هذا ال système بلوكاوه خدموه، هذا ال système بلوكاوه يطيشوا من هنا. هاك تشوف تعمروها يا خويا، طيش نتاع القراي هذا. OK هادي الباطمه وموريسات تسكن غير من هنا من الجهة الاخرى je pense. هكا روحوا من هنا marché هنا يجيو باطيمات هنا كلها Ausländerbehörde. Les étrangers, ok. يسخر وسخر والله العظيم في طبيعة البشر، mais هما يخدموا. هذه تولي من بعد ما تلقاهاش، هذه نص ساعة ما تلقاهاش. هنا كلهم des points هذوما، على بالك كلهم signalés. شوف ال sachet بدلوها، ها يلعبش معاك. قال لي واحد في النهار نبدلوها deux fois des fois. شوف القهاوي تاعهم لهنا، هنا باش تعرف، هنا باش تعرف كيفاش يخدموا. حتى في les quartiers تاعهم عندهم système. هنا تروح جهة الثروة المساكن هنا، ها غير سان جيرمان، هذا ville de Romainville، هذا ما يعاودوا في الاسام. ها سان جيرمان، هنا ال poubelle ما تقعدش. كاين système يدور هنا هكا، système يدور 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 يدور، نظافة تبقى الدنيا نظيفة. mais دا سوق هذا، نعرف هذا يعفس عليها مسكين، يعفس عليها. من شعب الإيمان ربي سبحانه، النبي صلى الله عليه وسلم وش يقول؟ الإيمان 70 شعبة، أولها الشهادة بأن لا إله إلا الله، التوحيد، وأن محمد رسول الله، وآخرها إماطة الأذى عن الطريق. هذا من شعب الإيمان. احسب كانت 73 شعبة، آخرها هاك شفتي النظافة. هنا البشر هذا الحيوان تلقاه نظيف. كاين عباد داك تلقاه normal يطيش normal، والله ما يحسن. لو كون جيت حتى جيت تطيش هذيك البلاد ويهزوا لك حاجة الزبل تاعك، معليش امي والله ما على بالهم بك، يبقى زبل تما على يطيشوا في 2024 يولي تلقاه في 2028 يبقى مطيش. هنا les quartiers تاع رومانفيل، هنا رومانفيل وزات تاع رومانفيل banlieue de Paris. On prend le chemin vers la maison de Mauricette. هواوية تحب البلاد، تجيب باباها مسكينة تروح تزورها في عمرها، هي مريضة، عيطت لي قبيلة قالت لي مريضة، نروح نطلع عليها برك. حجرة هنا ما تهز بوبالة، طيش شو جاب جدها لهنا الحجرة هادي، العباد طيش برك. هاك تشوف اخويا، ها هنا les supermarchés، هنا remarqué ت هنا القهاوي au bar في باري غير عند العرب غالية، ما نعرف علاه. هي تعمل 1.20 هم يبيعوك 1.50، هاي فهم انت عمر راسك. La plupart دخلت لهم القوار حتى 1 اورو يبيعها لك في البار، في الطابله هذيك حكاية اخرى. mais عندنا حنا تلقاهم 1.50 في البار، يعني يا اخي ما كيشوطك العربي لهنا ولا l'étranger، ما يريسبكتيوش contrôle des prix. كيما القهوة عندنا واحد يبيع ب5، واحد يبيع ب4، واحد يبيع ب7، كل واحد عنده prix في راسو. يجيبوا الثقافة هذه تاع les francs تاع السلعة حتى لهنا صاحبي. جيت انا نكونتروليهم بالواحد. انا في باري شربت حتى قهوة 1 اورو، في بلاصة في la Bastille شربتها ب 1 اورو انا، ها قهوة شيكه في الطابله يقول لك 2.80 normal. هنا يقعد قهوة السوايع باش ينهار. ها لهنا vas-y vas-y روح. des Lilas rue de la Liberté، دخلنا الليلة هنا، هنا تفرجوا مسخين في بعضها. هي بالذات هي رومانفيل، هي منا ال bâtiment تاعها هنا تحبس رومانفيل. في البلاكا برك ها لهنا ville fleurie، ها ايوا راح نلقاو هذا هنا، هذه راح للواحد تاعها. Je pense هاي ال bâtiment، يا الله اعلم. ها هذه ال bâtiment، هذه ال bâtiment تاعها شافي bien، je pense هذه هي، والله اعلم. هي عنها باطيمة كيما كتسكن فيها. شوف les poubelles هنا كلشي نظافة، شوف طافين هاد الطريقة هنا. Je pense يا ودي لهنا ريديغيرو سانتغيرو. ايه je pense غلطنا، هو علاش كنخرجو من هنا هكا. هنا اعماق باري، ال banlieue تاع باري هاك تشوف. عندنا les bureaux، ها بيروات، شوف هادي كيفاش خدمة، شوف شوف خدمة ولا la plateforme يحط لك كلش، ال numéro de permis en date du 4 mai 2022، la date كلش، chantier interdit au public، هنا يحطوا لك كلش. هادي باطيمة. OK هنا برك شوية، السلام عليكم. bon كيفاش Saint-Viaud Ville des Lilas. وين يا ليلى يا ليلى؟ ها هي تسكن هنا. وين la tour هذه قالت لي هي على بالي باه شي la tour هذه، يعني خرجت عليها شفت. Chantier لهنا. هي فيها الخير على الاقل. حنا نقولوا كاين des Algériens، رجع تلقى Algérien خير من مليون ولا 10 ملايين. هنا هكا les Algériens تلقاه راجل راجل، يا ما كانش خلاص تلقاه خبيث، عندك عنده 10 وجوه. Les Algériens لا تحتي في راجل ولا تحتي في مراة، كاينين ولكن فئة قليله. هذوكم تعاونوا وتزيد، مش باش يعاونوا ولكن تلقى فيهم الرحمة، يحبوا الخير لخاوتهم. الايمان هذا مش غير بركة تصلي وتحب غير لروحك انت، حب لخاوتك حتى ما قدرتش تعاونهم يكون قلبك صافي معاهم، تقول ماذا بيا ما تسميهمش بسمي مش ملاحة. ام حراق، اش من كلمة حراق هذا مسكين حراق بكواغتو باباه وامه بالعقد تاعو كلش تاع باباه وامه. لا اي والله العظيم. هذا هنا هي هذه تسكن في الباطيمه هذه je pense، كان غير الباطيمات ولا الباطيمه ديكا. هنا دخلنا في ليلى، ديال ليلى رانا دخلنا c'est bon. على بالي باه تسكن في les environs هذه هي Romainville، هي هنا دخلنا Romainville، تسكن في Romainville. قال تكون هذيك الباطيمه. دخلنا لهنا Les Lilas rue de Paris هذه. قرا واحد يقرا يقرا يقرا. هنا بنلقاو Bagnolet لتحت، rue des Lilas rue de Paris هذه. شوف هنا واش تصور كاملة، غير هذه ليلا Bagnolet وزدت لها Créteil وزدت لها كيما يقولوا شعتوا لها Argenteuil. رحت لها Argenteuil ما صورتهاش برك، ما شي حد côté الاخر هذا Argenteuil كيف كي Nanterre واحد وشعيتوا لها هذيك البلاصة الاخرى هذه. هذا هنا je pense كنت في الباطيمه هذيك، هو دخلنا بلاصة اخرى هنا راه ما فيها. هاو ستاد اخويا. هاو عبالي باه تكون في ال bâtiment في طلع على طول. هذه ENCT، هذه تشبه لها ال bâtiment تاعها. راهم يلعبوا دراري هنا. هذا كاين l'espace هاي تاع la poubelle، عاملها خدمة كيما هادي، séparation مليحه. على الاقل كاينه des idées. ها poubelle مغطيه بالحديد، هاي poubelle. والله هاو ال gazon. هاي je pense في ال bâtiment هذيك، c'est bon. نقصو لهنا برك باش نعيط لها، ما عنديش، لازم par téléphone، با واتساب نعيط لها. بدات تصب النو. شوف لهنا، ها لهنا هي في la rue Alexandre numéro 1. بالك لحقنا لها وانت تعرفها. École maternelle. Je pense هو ال bâtiment هادي. ها شرك ال pot تاع النوار خدمينو هكا، تبدل هكا les idées هكا. واحد كي يحكم بلديه ولا مسؤول يجيب فكرة هكا، ما فيها والو. هذا ها pot تاع نوار، ها pot تاع نوار، ça change شوية les couleurs، واحد يخرج يشوف حاجة جديده. ها الكرسي لهنا، ها بيقداو لهيه، ها هنا العرب هم يدوروا عايشين في فرنسا، يروح لبلاد يلقى تلك مكسر، يقول لك la France، لا البلاد. إيه bien sûr، خليتي وطرحها الاخرين يا اخي راهم يسرقوا. هاك تشوف pot تاع نواره نقول شفتها هنا، ندخلوا من هنا. شفتها ثم كنت تبعها كيما كان ما تفضش. هذه ال bâtiment. صح، الدنيا فاضت لهنا. Oui, pas de souci. OK لهنا ما يدخل هذاك مشكلة. ايوا هي في bâtiment كيما هذه تسكن هكا، خاطي هذه. على بالي بالك هذه هي، الله غير هانا لحقنا لها يا الله. يا بابا تكون هنا، كنا شفنا لها. ها يا خويا لحقنا لها، والله لحقنا لها الموريزات. ها وراح الطوموبيل تاعها هنا 107. Apparemment تكون هنا، هاي هنا الموريزات. Pas le numéro. هي قالت لي numéro 1. لا ما باليش numéro 1. انا لحقنا numéro 1. كل هنا التلفون ما عنديش مقفول عشان التلفون مش حتى له كود انا. اي je pense تكون شنو نسقسيو على l'adresse هذيا حتى نعيط لها تحل الكود تعطيني ال code. قلت لي numéro 1 نسقسيو هذا. Excuse-moi, vous êtes d'ici? Ouais. Madame Morissette, elle habite là. Alors, je sais pas. C'est quoi l'arrêt ici? C'est le 1 square Henri Dunant. Je pense pas par là. Attends, je regarde là. باطي كي تشبه لها لهنا وين نلقاوها؟ إيه. Vous êtes arrivé. لحقت ما لا راني لهنا. هاك نشوف على الاسم تاعها. نشوف على الاسم تاعها لا هي ولا بوحلوة هذايا. قالت لي vous êtes arrivé, ça veut dire لحقت. ما كانش هنا. لا لا je pense pas. انا نعرف نثبت مليح ونشوف نعيط لها. OK, c'est bon نحبسو لهنا برك.